ونص. طبعا ما عرفت. يلا صافي يلا يا درت صافي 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 صافي. سير 7 انا رجعت عندك، انا هو اللي وقع لي المشكل. سير من غير سير العيد، سير العيد وجع. وانا راه معيش مع ولادي. هو داك الشيء احسن ندير كان. راه تيبيعوا الحشيش والماحيه وكل شيء. الله سير عند الجدرميه. اعطيني اذن. سير عندهم بلا اذن. سير انا دابا ساعات الوقت شحال من مرة كنمشي نجي عندك ما كنتش. بلاتي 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 باش تختار. شوف البوليس يقول لك بعد وكيل. راه انت وكيل الملك، انت اللي جيت عندك النهار الاول، انت اللي صيفطيني راه طروا هو دابا انت راه وكيل الملك، راه هو اللي السي الحسن باعز. النهار الاول جيت عندك انت. انا النائب ديالو. انت اللي كشيتي لي. انا النائب ديالو. بغيتي الوكيل en personne راه هو اللي سير عند البوليس. وعلاش النهار الاول قلت لي انا هو الوكيل؟ الله يهديك استاذ، راه وقفوا معنا، راه عندنا 7 الاولاد، راه ولادنا مشردين. عطيها المعلومات. علاش يكون عندك 10؟ اذا مشيت نكتب شكاية. لا نكتب شكاية، كاين قانون نكتب شكاية، ما بغيتش تصنت ليا. اش بغيت نقول لك؟ اش نقول لك؟ اعطي اوامر للسلطة القضائية يمشيو يعتقلوا دوك الزنازه اللي دايرين لي حاله مورا داري. اعطي هم يمشيو يحققوا مع دوك الناس اللي شكيت بهم. يدير الشكاية وجي. راه جبتها لك، ما نطبقوش داك الشيء اللي عملت. عطيتها لك. ها هي السابعة. ما كاينش دوك الناس اللي شكيت. سير عاود شي شكاية اخرى، سير عاود شي شكاية اخرى وجيبها لي. قالت الوكيل دعوه شرادي، انا مشرد انا ولادي ب7، ما بقيتش كنطلع لباس في داري باش تحنيوني انت وليت فين كنجي عندك كتقنعني كتقول لي خرج دير بحالك. انا راني نهز ولادي للرباط وغنشكي بك. ودي سي عند وكيل الملك راه انا غادي، انا دابا جيت نطلبك وكنتعطفك باش تحن عليا. اعطي امر ديال الدرك الملكي يقول لهم هذا السيد هذوك الناس تيبيعوا الحشيش ورا دارو، ديروا معاهم واعتقلوهم. وكيل الملك اللي كيعطي الاذن. كي كاين وكيل الملك هو سير عند البوليس يقول لك الله يجزيك بخير. واخا هو وكيل الملك، انا استاذ وكيل الملك الله يجزيك بخير. قال لي سير دخل عند وكيل الملك، قال لي كاين سير دخل عند. قلب عليه الراجل خدم، انت بغيت تورينا حنا خدمتها. الله يخليك السيد وكيل الملك راهو ما هذاك هو. السلام عليكم وكيل الملك اخويا. تمام شكينا بشي ناس وراه ما بغاوش يمشيو معايا الجدارميه يشدوهم، كيبيعوا الحشيش وكيبيعوا الماحيه وراه قدام داري وقدام ولادي، بغيت يمشيو معايا يشدوهم. وانا شكيت بهم وباقيين كيدوروا دابا تماك احرار. كنمشي عند الجدارميه مفاهمين معاهم، دايرين معاهم اليد، حابهم الجدارميه دايرين اليد مع الجنازة. الشناوي كان ديك الساعة الشناوي، دابا كاينين جدارميه جداد. راه كنمشي كنقول لهم هما كيقولوا لي سير عند الوكيل. عصابة هما السميات ديالهم خليهم، كاين العكا، كاين الحسين، كاين ولاد النشاط. هادشي هذا تمشي دير بهم شكاية عند الوكيل العام الاستئناف. درتها ها هي. ها هي. هذيك شوف دوك الجدارميه ديرهم هذوك اللي كيكونوا معاهم الوكيل العام. الوكيل العام دابا كيدير ديال الضربة. راه جيت عند هذا الاخ حتى هو ياك عطيتيه. دابا انا نتبع الشكاية ديالي عند الوكيل العام. جيت عندك انت النهار الاول ياك كيتوافقوا معانا كيكثروا على المجرمين الوكيل العام. كيكثروا على المجرمين الوكيل العام. تمام. وليت تلبس بحال شي حمق اخويا. قالوا لي انت وكيل الملك. لا ولكن راه هادشي ديالك مع الوكيل العام. راه مشيت عنده قال لي سير عند ديالي مزكان. لا اذا التواطؤ ديال الموظفين معاهم كيتكثروا عليهم وكيعاونوهم في اتجار المخدرات ديالو، الى الضرب والجرح تبع معنا تيجيبوها. انا جيت عندكم ولكن منين مشاو ما تصمتوش دوك الناس. منين جبت لك الشكاية نهار الاول من وراء العيد ولا شي حاجة وجي دير واحد التذكير ولا شي حاجة. انت علاش ما جاب؟ قالوا لي نهار 12 عندك الجلسة. راه محاصرين اللي كيبيعوا لك شي حدا داري. 12 في هذا الشهر عيط قلت لي، قال لي هذا الاستاذ سير 12 عندك الجلسة. ما جيت ما لقيتش الجلسة. سبت البارح نهار السبت. اغلطوا انا رجع عنده قول لي التاريخ بالضبط. اغلط. لا حول ولا قوة. انا نسول اخويا، انا راه جالس عندي جلسه، انا راه جالس عندي جلسه. هاد الجنوبي. السلام عليكم. قلت لك